المرة دي مش زعلانة على فكرة، عادي ان انت تسيب، انا بس مش فهمان وقعدت هتبقي وفجأة الاقيكي تغيبي، مش مستنيكي ومش مستني رجوعك، صدقت كل كلامك وانت خلفت كل وعودك، قعدت 4 ساعات عياط من بعد اخر كلمة في شتنا، رجعت لكل كلام بيفرح، زعلت في نفسي بدأت اعيط، قريت من الرسايل بحر فيها وعودي ان انت باقية، كدبت في كل كلامها صدقت في انها ماشية، انا مش زعلان دول حبة عمر اتسرقوا، مش مستاهلة عياط بكفاية، كتير من الخلق وعدوا وبرضه مشيوا، ما تشرفوش بما ان اللمة كانت فشوش، محدش فيهم كان سالك لك نعش في ضهرك نعش وحوش، دول كام رسالة انا ليه عيط واحرق دمي، بص انا اشتريك كان بايع، شفت ازاي ما كانش ذنبي، على قد ما كنت ناسيك زعلت لما مسحت شاتنا، قدرنا كان حالف نتفرق واتفرقنا، كان بينا كتير مواعيد خلفت كل ميعاد، كان عندي ليك كلام على كل وقت فات، كانت جوه قلبه مشيت سابت قلبي مات، حبي ليكي كان من قلبي حبك كان مجرد شات، كان بينا كتير مواعيد خلفت كل ميعاد، كان عندي ليكي كلام على كل وقت فات، قلتلها انا لسه بحبك قالت حب انساه، حب ليكي كان من قلبي حبك كان مجرد شات، مش عايز غيرك بس في نفس الوقت غوري، يعني قالت هفضل جنبك فجأة اتشكلت في بخور، مش معدول مش معدول هكون في احسن حال، انا هلكان فهلكان ده سبب ان بين مكسور، عايش مش مرتاح سابت لي كام جواب وطاره، واللي بقى مجرد شات فمسحت عشان عارف مساره، انا تعبت كلامي كان بيبين كسرة قلبي، فانا سكت عشان سكوتي كان بيداري وجع متخبي، لو كان تمن الفلوس فكنت رخيصة جدا عندي، فرق بيني وبينها المال بخسارة حبك ليها يا قلبي، على فكرة زعلت لما شفتك ماسكة ايديه، زعلت اكتر لما عرفت ان الفرق بيني وبينه كان جنيه، كله اتكل سابولي